السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو. كما شفتم العنوان، غنوريك طريقه بسيطة كيفاش ال CV ديالك يكون واجد في اقل من دقيقه. يبقى لك غير انك تعدل عليه وتزيد فيه السمية ديالك والمعلومات ديالك بلا ما تعلموا ال CV وتبقى تشد النوبة وتعطي 5 دراهم باش يصايب لك CV وباش imprimer ليك وزيد وزيد. اول حاجة كتدخل هذا البرنامج اللي كاين قدام هنا على الواجهه، برنامج غني عن التعريف، معروف، برنامج Canva. كيخدم غير ب connexion، كاين في Play Store، في Google Play، وكاين تقدر تدخل ليه من جوجل، يعني بلا ما télécharger، تدخل ليه غير في الموقع. اول حاجة كتجي هاد العلامات الزرقاء اللي كاينه هنا لتحت، هي فيها زائد بالبيض، كت cliquer عليها، كتجي هنا في ال recherche كتكتب CV، كدير recherche، كيطلع لك هذه الاولى هنا، CV فيها 21 في 29.7 سنتيم، كت cliquer عليها. 21 في 29.7 سنتيم والعبار ديال الورقة A4، الورقة اللي كيكونوا فيها ال CV يات اللي كتكون في الدفتر طويل. من بعد الاخوان كطلع لك هاد الواجهة البيضاء، كتجي هاد العلامة الزائد الزرقاء اللي هنا في القنت على اليسار، ت cliquer عليها، كيطلعوا لك هنا بزاف ديال الموديلات ديال ال CV يات. كتختار ال CV اللي كيبان لك مناسب. كاين بزاف ديال ال CV يات، غير هادو اللي فيهم هنا pro كيكونوا خاص تكون عندك Canva Pro، ولكن الاغلبية ما فيهمش. المهم كاينين شي وحدين فيهم، شي وحدين ما فيهمش، كتبقى تطلع وتقلب وشوف ال CV اللي يعجبك، كتختارو، كت cliquer عليه وتبدا تعدل في المعلومات. مثلا حنا غنختارو هاد ال CV هذا هنا بالزرق، كتجي كتبدا تعدل الامور بسيطة. بحال هنا كاينه السمية كلود اندري، cliquer عليها، تبدا تعدل فيها السمية مثلا. هنا كتعدل المعلومات ديالك كاملين، les compétences، les coordonnées، mes références، profil. هنايا شنو كدير نتايا؟ مثلا technicien. وهانت كيكون عندك ال CV واجد، كيبقى لك غير انك تنزلو من هنا، télécharger، كتجي PDF standard، PDF pour impression، ماشي PDF standard، PDF pour impression، وصافي كي télécharger عندك PDF وكدير هاي طلعت هنا télécharger، كت cliquer عليها، كي télécharger عندك PDF، كتصيفطو من المكتبة في واتساب ولا في بلوتوث، كي imprimer ليك وخرجوا ليك. ونتمنى منكم الى عجبكم الفيديو اشتراك استفدتي منه تخلي شي j'aime.